ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الله أكبر الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا أقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا الله أكبر إنه هو السميع البصير. وقال أيضا في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم جل صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله এই দুনিয়া পড়ে থাকবে আমরা একদিন